أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. هل أتاك حديث ضيف إبراهيم المكرمين. إذ دخلوا عليه فقالوا سلاما. قال سلام قوم منكرون. ما شاء الله. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. سبحان الله. बहुत खूब कारी साहब, अल्लाह जज़ाए खैर दे आप. बारक अल्लाह. فقربه إليهم قال ألا تأكلون. فأوجس منهم خيفة. يا سلام, جميل جميل ما شاء الله. قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. سبحان الله. الله يقويك يا سيدي, بارك الله فيك. فراغ إلى أهله فجاء بعجل سمين. الله الله ما شاء الله. أحسنت يا سيدي. فقربه إليهم قال ألا تأكلون. فقربه
فأوجس منهم خيفة قالوا لا تخف وبشروه بغلام عليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. سبحان الله سبحان الله. أحسن. الله الله الله، طويل عمرك يا سيدي، ما شاء الله. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. فأقبلت امرأته في صرة فصكت وجهها وقالت عجوز عقيم. قالوا كذلك ما شاء الله الله الله. قالوا كذلك قال ربك إنه هو الحكيم العليم. سبحان الله سبحان الله. الله أكبر الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. الله. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله. بسم الله الرحمن الرحيم. إنا أعطيناك الكوثر فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. سبحان الله سبحان الله. فصل لربك وانحر إن شانئك هو الأبتر. صدق الله العظيم.